السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان، ازلنا الفحولة واحد والطواير واحد، جبت لها دواء مال ديدان، راح نعطيها الدواء مال ديدان. من البارحة انا معطش الطيور، الطيور هسه صار لها عطشانة تقريبا من البارحة الساعة 10 شلتها، هاي الساعة 10 الصبح، راح على 4 لترات هذا الشيء. شوفوا اخوان، خليه هنا، بسم الله، نخليه لحد الساعة تقريبا ينزل كامل، نخليه لحد الساعة 1، بعدين نخلي النكل، وهذا يبقى قدامهن يعني ما نشيله، نبقيه قدامهن هذا الدواء. راح شو نسوي اخوان؟ راح نخوطه، هذا نلفحه كلها، راح نخوطه، نخوطه كلش زين. الطيور هواي عطشان هسه. هذا ان شاء الله درجة أولى، هذا مال الديدان. راح شو نسوي اخوان هسه؟ نشيل نخبطها لها، خبطناها لها هسه. دقيقة اخوان، خلينا نخلي الموبايل هنا دقايق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. شوف اخوان، هسه نخليها تشرب. هذا يبقى يمها على 4 لترات، يبقى يمها الى الليل لحد ما اشوف. هسه هي شوي راح تستغرب، اكل ما يصير تنطيها. شوف اخوان هسه تشرب، خليها عطشانة تشرب، تشرب، هي لازم تشرب. شوف لازم نعالجها ديدان، بعدين نعالجها هذا كنجر، سالمونيلا كوكسيديا، كنجر تنفسية، هذا درجة أولى. هذا نعالجها بعد 4 أيام تقريبا أو 5 أيام لحد ما نريد نطبق الطيور نعالجها إن شاء الله. خلي بس هاي الطيرة أوديها هناك. هذا شلون خلوه أشعة، هذا من أخويا باشا، باشا عاشت ايدك على هذا الطير الحلو والطير الباقي. خلي هسه نروح يم الطواير، بلكت الموبايل ما يطفى، هذا الموبايل مدمرني. شوف اخوان جاي يشرب، يشرب غصبا هو عليه يشرب، خليه عشان هو يشرب. هسه شوالي من جاي اخوان، هذا الشباك بيناتنا هاي الطواير، شوف شلون عطشانه وجوعانه. خلينا نروح يمها، بسم الله. هاي الثانية، العلبة الثانية، ناخذ العودة ويانا، بسم الله. يا الله يا كريم. هذا حتى يطلع الفرخ بصحة كلش زينة. شوف اخوان، بسم الله الرحمن الرحيم. الطيور الحمد لله كلها حلوة. شوف هاي باضت شوية، رجلينها تلزمن، هسه هي تصير زينة. هسه نجي نفتح العلبة. شوف اخوان، هاي هي، راح نديرها هنا. خليها تندار زين. شوف الطيور، خلينا نباوع على حساب الطيور. شوف هواي معطشة. اخويا باشا ممنون من عندك على الطيور اللي دزيتها لي، ممنون منك. الدايات اشكرك هواية، تسلم حبيبي. طبعا باشا يطير ثارات خوش عدد ما شاء الله، يطير بالمية. طيرة خوش طير، وعنده حمر قديمات معتز بيهن، انطاهن الي، رحم الله والديه. okay، خليها هسه نخبطها. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا المشربيات غسلتهن من الليل، غسلتهن، نشفتهن. بسم الله. لازم نعالج حتى الفرخ يطلع زين. اخوان، الفروخ بعتها لان الطيور الفوق ما انباعت، اضطريت نلاج هذا يعني. بعد ما اكمل انا اروح للتمرين. خلي هاي، يا الله، هذا هنا يصور. اروح للتمرين، بعد ما ارجع من التمرين بال 12 وراها عندي طلاب اجيبهم واذب لهم اكل قليل. يلا خلينا نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كريم. شوف اخوان، هسه معطشة هواي، هسه تشرب. اشتريت خانات اليوم ان شاء الله باذن الله اروح اجيبها. اشتريت تقريبا 15، 16، 16، 21 خانة، 16، 21، لا العفو، 23 خانة لو 24 خانة. شوف اخوان، هسه الطيور قامت تشرب مي شوي، هسه تستغرب من ريحة الماي وهذا، بس لازم تشرب. تبقى هذا يبقى قدامها، مجبورة تشرب. شوف اخوان، ما شاء الله الطيور حلوة. شوفوا ما شاء الله عبالك فحل خشنة. الطير اللي تريد تزقه لازم يصير خشن. الحمد لله شكلهن زينة. شوف اخوان قامت تشرب. هاي هم من اخويا باشا، هاي الحلوة الطيرة، هذيك الحلوة همين. يلا، وبعد ما ننطيها نصبر لها 3 ايام 4، ننطيها مي صافي في اليومين 3 ايام، بعدين نرجع ننطيها سالمونيلا، كنجر، تنافسية، كوكسيديا، ننطيها مرتين. بعدين من نطبقها ننطيها يومين من قبل لا تبيض، يعني ننطيها فترة يومين 3 ايام نقطع من عندك، من تبيضها ننطيها حتى الطيور تنظف. شوف اخوان تشرب، شوف يخاف، يشتم من ريحة المي، يعرف. يلا اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اي استفسار اي شيء اكتبوا لي وانا اجاوبكم.